شوربة الروبيان الحار، في قدر توضع ملعقة كبيرة زيت زيتون، تضاف بصلة مفرومة ويقلب، ثم يضاف فص ثوم مفروم، ملعقة صغيرة فلفل حار بودرة، ثم ملح وفلفل حسب الرغبة ويقلب. يضاف نص كوب فلفل رومي أحمر مقطع شرائح ويقلب. يضاف كوب طماطم مشوية معلبة، عود روزماري، ورقة غار ويقلب. يضاف كوب من مرق الدجاج ويترك على النار ليغلي. يضاف 250 جرام روبيان مقشر ومنظف ويقلب. ثم تضاف 4 ملاعق كبيرة بقدونس مفروم. تقدم الشوربة مع الخبز.